طالما قيل في الأمثال إن العظماء يظهرون من بطون أمهاتهم، وأن تحرز لقبين في 3 مواسم بتشكيلة مدعمة بيافعين فهذا شيء قد لا يحمله عقل. المغرب أتلتيكو تطوان فريق رأى النور قبل 92 سنة على يد شخصيات إسبانية، حينها كان يقارع الريال والبارسا، إلا أنه بعد الاستقلال انقسم إلى فريق بقي تحت الحماية الإسبانية وفريق أضاف كلمة المغرب احتفالا باستقلال المملكة، وهو المغرب أتلتيكو تطوان، والمتوج اليوم بدرع الدوري بعد أن احتكرته الرجاء والوداد البيضاويين سنوات مضت، ليصبح لقبه الثاني بعد لقب موسم 2011-2012. لم تكن الخماسية التي تلقاها من الرجاء لتطيح بكبرياء الحمامة البيضاء، بل وكانت صفعة استفاقة. يضع هذا العام اسم أتلتيكو على عرش المجد، حيث توج فيه الجد الأسد أتلتيكو مدريد بالليغا الإسبانية بعد أن تناوب عليها ريال مدريد وبرشلونة سنوات خلت، ليبرز أن أبناء بيسنتي كالديرون قادرين على الإطاحة بالكبار. وفي العام ذاته توج ملهمه الحفيد الشبل التطواني الذي لعب بمتعة وآمن بحب وأمتع بصدق، لتطير الحمامة البيضاء من عشها صوبا نحو أضواء كأس العالم للأندية. المغرب التطواني وأتلتيكو مدريد أبانوا على أن معدن اللاعبين واحد مهما اختلفت الجنسيات.